يا شيوخها صفوا مشاربها على دجلة ونيل، وقضوا حوايجها ودقوا في السما من سابها. شيخ بالمعروف فيها جيل يتبع درب جيل، والحلم كحل عينها والجود حط عصابها. بلا شيوخ آخر زمن، بلا شيوخ آخر مديل، اللي يبون المشيخة ويشوهون آدابها. شيخة علوم ما تحتها لا مقر ولا مقيل، لا شع كبس الكاميرا قامت تمس ثيابها. شيخ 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 ما هو بمجمل نفسه وربعه يستقيل، اما يبرهن شيخته ولا يقفل بابها. الختم في الشرطة بلاش. يا شيوخها صفوا مشاربها على دجلة ونيل، وقضوا حوايجها ودقوا في السما من سابها. شيخكم المعروف فيها جيل يتبع درب جيل، والحلم كحل عينها والجود حط عصابها. بلا شيوخ آخر زمن، بلا شيوخ آخر مديل، اللي يبون المشيخة ويشوهون آدابها. شيخة علوم ما تحتها لا مقر ولا مقيل، لا شع كبس الكاميرا قامت تمس ثيابها. شيخ ما هو بمجمل نفسه وربعه يستقيل، اما يبرهن شيخته ولا يقفل بابها. الختم في الشرطة بلاش، الدائري والمستطيل، وبطاقته الأحوال ما يحتاج ختم كتابها. بعض العرب مثل النعش لجنازة الميت يشيل، يشتال جثة ما يمثلها ولا يزهابها. هو ما درى بأنه اليوم قال أبويا كان قيل، ترى الفخر للجثة انطابت ما هو لخشابها. سلامة.